هل راح نشوف المغني عبد الله سكيتي إمام التراويح هالسنة؟ هالسنة قلت لك جتني عروض بس اعتذرت، والله اعتذرت لظروف يعني خارج. ولو بغيت ترجع كيف الرجوع؟ ترى عروض رسمية ترى. اي يكون الرجوع بطريقة رسمية. طبعا لا، العروض اللي جتني رسمية يعني هنا بالرياض وبالقصيم. كيف رسمية؟ رسمية من جوامع ومرسلين اسمي يعني. اي على كلامه انه بنرسل اسمك بس نبي موافقتك قبل. قلت له يرسلون اسمك لوين؟ للأوقاف. اي موافقة، لانه كانت ترى المشكلة العام ترى انه ما في موافقة، انا كنت متبرع كذا. اي فكانت نقاشهم انه بس ما وافقنا على الاسم فقط. يعني هالسنة ما في شيء؟ لا والله اعتذرت. عمي بس حط مسجد صغير بالمزرعة، قالت بتصلي بي لو يوم كتبش. طيب عبد الله، ما يجيك شيء بنفسك كذا انه شلون انا اصير امام مسجد وانا مغني يعني بالنفس؟ يعني مغني ما يقرا قرآن، مغني مو مسلم. لكن كإمام يعني يقرا قرآن لنفسه، يصلي لنفسه، لكن يئم الناس. ما يجي انت عندك فيها شيء بنفسك؟ هذه انا ناقشتها كثير ابو صالح، يمكن معكم مع كثير من الشباب. من شروط إمامة التراويح الصوت الحسن. أي إنسان في السعودية وخارج السعودية اللي يصلون تراويح يبحثون عن المسجد اللي صوته كويس يصلون وراه، صح ولا لا؟ صحيح. إلا الحرمين، تروح للحرمين ما يهمك من اللي يصلي. حتى بالحرمين أحيانا في ناس يتتبعون بعض الأئمة اللي صوته يعجبني ولا ما يعجبني. صحيح. هم كلهم يقرون كلام الله عز وجل. صحيح. بس من حق أي إنسان إنه يختار الصوت اللي يعجبه ويرتاح. أنا أشوف إن صوتي الحمد لله تمام بالقرآن. هذه مفروغ منها، لكن أقصد أنت بنفسك ما يجيك يعني شيء بنفسك يقول أنت مغني لا تصلي بالناس إمام، خليك مأموم؟ لا بالعكس والله أصلي بكل فخر.